مدد يا رجال الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، نحن عبيد لله، مؤمنون مسلمون، الحمد لله. عبد عاجز يسأل من صاحب الوقت عون والأمان، فنقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عبد عاجز نذكر، فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. كلام الحق، فذكر. عبد عاجز على حسب طلب المؤمنين، نقول اتباعا لحضرة الرسالة حيث يقول الدين النصيحة. أول الأمر أنصح نفسك، عز نفسك، فإن استطعت تنتفع أنت والسامعين. عز نفسك. الله أكبر الله أكبر الأكبر. عليه الصلاة والسلام يقول الدين النصيحة، منه نقول عز نفسك، كلام النبي عليه الصلاة والسلام. عز نفسك فإن اتعظت فعز الناس. إذا يسمع منك ويقبل نصيحة من الوعظ نفسك فعز الناس. هذا المقدمة. عبد عاجز اتباعا لحضرة الرسالة الدين النصيحة، حيث يقول عز نفسك فإن استعذت فعز الناس. لو يقبل نصيحة نفسك فعز الناس، وإلا هذا نصيحة لا ينفع.
لا تنفع. نبي آخر الزمان عليه أفضل الصلاة والسلام التسليم وأخبر ما مضى من الأقوام السالفة بأمر الله جل وعلا في القرآن العظيم، أخبار المتقدمين من الأمم ما وقع لهم، ينصح للبشرية جميعا أن ينصحوا، حيث يقول النبي عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة. في كلمة قد ورد في قلبي سبحان الله، علماؤنا لابد أن يعرفوها. إنسان لا يكون هو مدير لإنسان، مدير يعني إدارة إنسان لا يمكن أن يدير إنسانا بنفسه، لأنه ربما يكون نفس الإنسان إن النفس لأمارة بالسوء. إذا ما تربى الإنسان بتربية سماوية لا يؤتمن عليه، والرسول صلوات الله وسلامه عليه يقول أدبني ربي فأحسن تأديبي. معناه إنسان لابد أن يتأدب بأوامر سماوية الذين نزلت من السماء على الأنبياء عليهم السلام. وآخر نبي آخر الزمان يقول أدبني ربي فأحسن تأديبي. والإنسان إذا يسأل عن سعادته في الدنيا والكرامة في الآخرة لابد أن يتأدب بأدب نبي آخر الزمان. كلمة إنسان لا يمكن أن يدير إنسانا. أنت إنسان وأنا إنسان، لا يمكن أنت تديرني بهواك، لا يمكن، إلا إذا كنت أنت مؤدب بأدب السماء، بأدب نبي آخر الزمان. هذيك الوقت أنت تدير الناس
حيث دار بهم نبي آخر الزمان. فإذا إنسان لا يكون إنسان، لا، قيادة بيد نبي آخر الزمان. الناس لابد لهم أن ينقادوا أوامر نبي آخر الزمان. وقت ترك امتثال أوامر نبي آخر الزمان قد فشلوا وانهزموا، ونتيجة انهزام يكون خسران في الدنيا وفي الآخرة. أيها المصريون، أنتم تدعون أنكم أعلم الناس بدين الإسلام، عجائب إذا كان أنتم أعلم بأمور الإسلام أكثر ممن كانوا أولا وآخرا. لازم أن تتبعوا، بدكم تعرفوا إنسان لا يكون إنسانا. قيادة الإنسان من السماء. إذا انقادوا بشر في الأرض قيادة السماء، ذاك الفوز فقد فازوا فوزا عظيما. وتركوا انهزموا وانقلبوا أشر الناس، أدناهم، أحقرهم وأجهلهم. فلذا أيها المصريون، أول شيء اللي أنتم تعرفون أنه بلاد الإسلام من أول العهد، من عهد النبي عليه الصلاة والسلام، إدارتهم من السماء مش من الأرض، من السماء. فأمر السماء قد فوض إلى ملوك الذين هم منصوبون لأوامر سلطان السماوات والأراضين. أرى مصر اليوم مش فهمان أي شيء، فهم يظنون أنه رأي نظر انتخابات ينتخب الله أكبر. تركوا أمر السماء واتخذوا طريقا آخر
على هواهم. مشهور خبر: من اتبع هواه فقد هلك. أهل مصر يدعون أنهم علماء عالمين، تركوا أوامر الله واتخذوا سبيلا آخر على حسب هواهم. إذن لن ينجح أبدا هؤلاء القوم. لو 40 مرة انتخاب ما في نتيجة، ما في خير. ودعاء لأهل مصر أن يتركوا أوامر الحق جل وعلا واتخذوا سبيلا آخر. ما المسؤولية الكبيرة لمن يقدم نفسه ويدعي أنا بحسن أن يرتب أمور الناس أكثر من الآخرين؟ كلا، بل هو كذاب كبير. ليه تركوا أمر الله حيث يقول: استعيذ بالله يا علماء يا أهل مصر. الله جل وعلا يقول حق سبحانه وتعالى: فمن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم المنافقون، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. منافقون، فاسقون، كافرون. لبثوا هؤلاء القوم هل يركضوا وراء انتخابات أن يكون إما كافرا أو فاسقا أو منافقا؟ كيف ينجح قوم يجادلون الله وينكرون آيات الكريمة وهم يتخذوا طريقا أخرى، طريقا آخر؟ كيف؟ ولذا أبشرهم من الآن أنهم لن يفلحون بما فعلوا، لأنه كل ما فعلوا ضد أوامر الحق، أوامر القرآن العظيم وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام. خلي يجادلوا، يحاربوا مع بعضهم نفس، لأن كل هذول المنتخبين متبعين هواهم، فمن اتبع هواه فقد هلك. هذا الله جل وعلا أقام سلاطين على عباده، وقد ورد في حديث أن السلطان ظل الله في الأرض تمكينا. سلاطين مؤكدين
سلاطين هم معززين ومكرمين، وكذلك وراهم أمر السماء، وهم يكون على الدوام بالأفق. مستوى الأولى هذا القوم اللي تركوا وسلكوا طريق انتخابات هم أراذل الناس، حيث يقول النبي عليه الصلاة والسلام أخبر أنه سيأتي زمان يحكم في الناس أراذل الناس لا يفلحون لا يفلحون. ولذا لو راح طائفة يأتي آخرين على نفس صمت نفس الطرز صمت. ولذا يبشر هؤلاء القوم بالفشل أولا وآخرا، والناس أصبحوا جهلاء متبعين طرقا شتى جاي من طرف أعداء الإسلام من اليهود والجهود، واتبعوهم، فلذا هم لن يفلحوا. السلطان ظل الله في الأرض، بده يكون سلطان يحكم العباد بأمر الله بموجب سنة رسول الله، فلهم الفلاح في الدنيا وفي الآخرة، وإلا قد خسروا. ولذا نقول إنسان لا يمكن أن يدير إنسانا نفس القيام نعم من طرفين، لا سلطان. لابد للمسلمين أن يكون لهم سلطان، وإلا جبابرة اللي هياهم الله الشيطان لتخريب طريق الحق دين الإسلام، فعليهم غضب الله. نعوذ بالله من غضب الجبار. أيها المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها، اتخذوا سلطانا الذين يعملون بأمر الحق القرآن العظيم وبالشرع المتين تفلحوا، وإلا تنقرضوا وتزولوا من الوجود، تكونون لن يفلحون. نصيحة، الدين النصيحة. إذا في غلط من هذه الكلام فليشير علينا أهل العلم بمصر، وإلا هم بده يكون حامل مسؤولية عظيمة في دنياهم وفي آخرتهم. في دنياهم لا يكون عندهم، لا يبقى شرف أبدا ولا تقدير من طرف الحق من طرف الخلق، وإلا لابد أن يكون
سلطانا. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: أعط كل ذي حق حقه. أعطي حقه، حق كل من يكون عنده حق، فإلا حق ما يمكن أن ينسلب من طرف واحد. لا، سلطان يكون من أمر السماء. الله عز وجل يشير في القرآن العظيم: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. تفهموا تفوزوا، إذا ما تفهموا فعليكم غضب الله في الدنيا وفي الآخرة، غضبوا وعذابوا عليهم. نعوذ بالله يا ربي. فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل. الله جل وعلا يعفو عنا. آمين. ويبعث لنا آمين. من يصلح آمين. أحوال الأمة. آمين. وإلا ذاك الذل بده يدوم إلى يوم القيامة. حفظنا الله. نسأل الله العفو والعافية. آمين. وشفاعة الرسول أن يدركنا. آمين. بفضل من أنزل عليه القرآن العظيم. يا رب. فاتحة. هذا نقطة من البحر أكثر ما يتحمل الناس. فافهموا يا أهل العلم، انطبقوا أوامر الإسلام، دين الإسلام، أحكام الشريعة، وإلا تكونون تحت مسؤولية ثقيلة هنا وهناك. استغفر الله لي ولكم يا فوز المستغفرين. استغفر الله. فاتحة. فإذا بدأنا ذاك الإلهام أن الإنسان لا يقود الإنسان حق. لا، إنسان له شرف، إنسان مش حيوان. عنده شرف. الله أكبر. ولذا إنسان لا يقود إنسانا. إنسان قيادته بيد صاحب الرسالة المطلق، سيد الأولين والآخرين، رسول الله صلى الله عليه وسلم. أدركنا يا سيدي. فاتحة.